دريس راه وليتي داير لي كاسيطه كتعاود اخويا. ما شفتهاش، كنت ما عارف انا اللي مدمر. وكنت جنا شي شاب فلسطيني وما يبقاش يقول انا اللي مدمر اكثر ما قلتي التدريس. مصيبة كحل. شاينه فينه؟ جيبوش الدراري. شاينه كتشوف فيها صاحبي 900 بالنسبة لينا حنا مقارنة. الا مشيتو واحد 300 نتوما حزب الفيتو ومشيتو، حيت مسميكم انا حركة الفيتو، نتوما في اخباركم، في اخبارهم واش صوت لي غنضرب دين امكم، والله تنضرب دين امكم. ما فراسكمش انا صوت لكم groupe فيسبوك فيه groupe جمهور حق الفيتو، اي واحد يبوستي فيه اي حاجة يكتب فيه بالعربية، بغينا live اليوم مباشرة نتواصلوا، شي واحد محتاج شي حاجة نلوحوا فيه وراقي ديال MDJS. groupe يضرب شي 100 كاف ساعة في الفيسبوك، سميتو مجموعة الياس ومجموعته ولديهم حق الفيتو. انا عندي حق الفيتو، انا هكا غندير لها صافي. المهم خليوني نفكر اليوم شي من الاول نفكر لكم سمي. عندكم فيسبوك؟ غنضرب ديما شي واحد اللي ما كانش عنده فيسبوك. عندكم فيسبوك؟ ونهار ما نديرش لكم live احتجوا بداو ديروا مظاهرات في فيسبوك، الياس الياس، فهمتي؟ صافي تيليشارجيو. انا راه تيليشارجي، انا راه ما عندي. دراري غنمشي نلعب Ultimate Team وراها تصبحوا على خير 3 الصباح. مزيان الدراري، يلا حيدوا. غنشوف شي هنا، انا باغي شي هنا. بزاف باقي فيهم ما يترفسوا. هادي اول مرة غنشوفها. كيجيشكم اليوم متالق ديال تيك توك هوب، ولا كتقول لهم بسلامه يلا كيديروها، ماشي بحال كيبقى معاك وكيبقى يشوفك لا رجعتي ولا ديال تيك توك عابر سبيل. علاش ما كنحترموش ديما كنشوف الكاميرا هنا؟ حيت هادو قدامي الزبل ديال تيك توك، الا الداعمين مساكن اللي بسبابهم عارفين دوك فلوسهم فين كيمشيو. ما عرفتش طراو قيس قضات شي حاجة. شاش قلت لكم؟ امري قال لا لا امكم. شو انا نمشي للديسكروب غنلقى داكشي. ايوا شي امري قال عليكم ما سمعت قرب عرفت راسي وركت على شي حاجة. يلا الدراري غنشوف شينا اخر احتفالات. شحال في الساعة؟ الدراري نفكيك بسلامه. لا نشوف بزازل شينا، ميمكنش تخلي بزازل هنا. كلشي تيقول لي اجي، كلشي حكا مشى تيقول لي اجي. انا نخدم لكم زيزي كابين ما جات. الله يعطيني كتيده لا درت live. المهم هاد الدراري double V 9 ما تكتبوهاش باش تبقى غادا حلوة وخليوها غادا حلوة. اخوكم الصغير انا، اخوكم الكبير نضرب دين امكم، انا نضرب دين امكم. راه باقي غتمشيو تفرجوا فيا مع بيكي، وانا راه باقي ليكم. وحركه حركة نهضة ديما، الحركة ديما مستمرين.